كنتسناه، كنتفرج في التلفازه وموانسه، حتى شوية كنفيق على الصوت ديال الدرديس من فوق مني. الصراحة تخلعت، طلعت عند ولادي كنجري للبيت، لقيتهم كلهم ناعسين وبقيت معجبه شنو هادشي. كانت شي 4 ديال الصباح وانا نسمع واحد الصوت في الكوزينة، بحال شي واحد تما كيطيب ولا كيدير شي حاجة. مشيت بشوية بشوية، شعلت الضو وما لقيت والو. الصراحة تخلعت، بقيت كل مرة كنسمع شي صوت، وداك الصوت بحال اللي معايا في الدار، وانا متاكدة منه انه معايا في الدار. مرتاحيت حتى دخل راجلي للدار، فاش عاودت له هاد الشيء ضحك عليا وقال لي نوضي نوضي تنعسي، شنو زعما كاين جنون، نالي الشيطان ونوضي تنعسي. المهم دازت ديك الليلة. لغدا عيط لي راجلي كان في الخدمة وقال لي راه ما غاديش نجي هاد النهار، يعني حتى الغدا في الصباح حيت عندي خدمة بزاف. المهم.